سلام البنات، j'espère كاع راكم غاية. Alors la vidéo تاع هاد la semaine راح تكون une vidéo راح ن partager فيها معاكم كيفاش ننظم les achats تاوعي اللي نديرهم للدار، bien sûr les achats تاوعي mensuels، c'est-à-dire المشتريات الشهرية تاع السلعة et tout. Donc اول حاجه، كما قلت لكم البنات في les vidéos اللي فاتت، بلي انا صنعت un organisateur كيما هكا اللي يعاونني باش ننظم روحي في الدار، surtout que انا je travaille et tout. Donc الحاجة اللي نبغيها c'est que نبغي نكون bien organisée، حاجة ما تفوتني في الدار ولا نغفل حتى على حاجة في الدار. كما قلت لكم، صنعت هاد l'organisateur اللي partagé ته en plusieurs parties، la partie فيها la partie wish list et tout، و les parties اللي فيهم les menus de la semaine و les listes de courses. كما راكم تشوفوا هنايا، راح ن partager معكم مشترياتي لشهر اكتوبر، وين انا دائما نكون موجده une liste de courses هكا، نكون موجدتها bien sûr، وجدتها من قبل على حساب الاحتياجات تاوعي، وكي بغيت نزيد حاجة راح نزيدها juste من تحت. Donc الحاجة الاولى اللي نديرها قبل ما نروح ندير les courses تاوعي، je coche الصوالح اللي كملوا لي في الدار، معناها هنا راني ن cocher عليهم بشرطه واحده. كي نشريهم ونكمل نولي للدار راح نكمل ندير عليهم une croix. Donc voilà، هذا l'organisateur كيفاش داير. قبل ما نروح نشري نقلع la liste de courses باش تجيني ساهله، ما نديش كامل l'organisateur. وهنا انا toujours les achats تاعي نديرهم عند deux supérettes في مستغانم، soit la supérette تاع Diagonale ولا تاع توك، على حساب وين كانت البلاصة اللي تجيني قريبه. Bien sûr الحاجة الاولى اللي درتها c'est que شريت les couches والحليب تاع ولدي. Ensuite نفوت les autres achats. كيما راكم تشوفوا هنايا، كنت شريت la farine. Voilà le ticket de caisse complet اللي كان جاني à peu près، les achats تاعي جاني واحد 8700 دينار. Donc pour la farine، j'essaie شوية باش نعطيكم à peu près les prix، باه هكا تكون عندكم une idée شحال les prix تلقاهم في les supérettes. Donc pour la farine، ال paquet الواحد تاع 1 كيلوغرام خلصته 5500 دينار، اللي هي في زوج 11000. الكسكس خلصته 15000. Le sucre خلصته 8005، والحمص 20000 تاني pour normalement 1 كيلوغرام اللي مانيش غالطه، ولا 500 غرام اذا je me trompe pas، خاطر هنا شوية le ticket de caisse راه ممحي. L'anticorail خلصته 14500. راح كامل ن afficher لكم هكا les prix باش تكون عندكم une idée. Pour اللوبيا، pour 500 غرام خلصتها 14500. Le sel، paquet تاع le sel هاد la marque شمسي 1 كيلوغرام خلصته 3000. وهنا كما راكم تشوفوا le thon لقيتها en promotion، donc تدو هكا deux séries ولا هادو deux plaques تاع ال thon اللي فيهم ثلاثة ثلاثة ب 16500 للوحدة، donc في زوج هكا طاحوا لي 33000. البنات، نسيت نعطيكم les prix تاع الصوالح هكا اللي vraiment يتفرقوا شوية في le prix. Après le yaourt هنا تاع الادان، ديت une quantité تاني لولدي دائما. Pour le lait تاع ولدي سيليا Développe troisième âge، هذا تاع 900 غرام كنت خلصتو 117000 تاع 900 غرام، سما la boîte الكبيره، خاطر كل واحد وشحال يبيعو. وهذه la pâte à tartiner تاع المرجان خلصتها 57000 تاع 700 غرام. هذه البنات الكبيرة كامل، كل واحد وشحال يبيعها، كاين اللي يبيعها حتى ل 70000. كنت شريت aussi هذا العسل تاع المرجان 1 كيلوغرام 14500. وشريت aussi la tomate هذه concentrée تاع 500 غرام، انا ديما ندي قلت لكم les boîtes الصغار، خلصتها 9700 دينار. وديت aussi fromage cheddar، انا هذا اللي نبغيه، طاحت لي 3205. هي هو يدير 125000 للكيلو، انا ديت قد 30000. وديت les lingettes تاع بامبيز اللي خلصتهم ال paquet ال bleu 13000، وال paquet هذا اللي جاي فيه ال jaune خلصته 16000. وديت le savon هذا تاع سيدو اللي قلت اللي راح نجربها معكم في اخر الفيديو، اللي خلصته 9000، وانا ديت زوج، donc زوج طاحوا لي 18000. وديت aussi ال paquet تاع lingettes Comme Bébé cinquième âge. ال paquet تاع lingettes البنات normalement خلصته 100 000. Donc قلت لكم كل واحد وشحال يبيع les prix، بصح je trouve que راهم غير يزيدوا يغلوا في les prix تاع les couches. وديت تاني صومام الحليب ب 56 000، هذاك ال cageot تاع 6. وديت الزيت تاع 5 لتر ب 60 000. وديت aussi بينغو، هذا liquide تاع le linge ب 31 000 تاع هذاك ال bleu الكبار. وديت pour le bébé تاني 31 000. وديت liquide vaisselle، normalement يدير 9000 هكا انا مانيش غالطه. و l'eau de javel تاني يدير 9000 parce que مكتوب في القرعه. وديت هذا بريلكس 3 en 1، هذا c'est un savon pour le sol. هذا c'est un liquide pour le sol، la première fois اللي نتستي فيه. وهنا البنات جيت نوريكم كيفاش نستف كامل السلعة تاعي. Donc الحاجة الاولى راح نبدا بالصوالح اللي لازم يدخلوا للفريغو. نمسح les boîtes تاع الفروماج وندخلهم للفريغو. هنا نجيب les paquets تاعي تاع les pâtes، كيما هنا le couscous et tout، نستفهم في هادو les boîtes en plastique اللي ساهلين وعمليين بالبزاف، surtout كي تبغوا تسربوا هكا ولا تبغوا طيبوا تسيبوهم pratiques بالبزاف. Donc نسي كامل نستف les paquets تاعي في هاد les boîtes قلت لكم en plastique. وهنا نجو للخضره، pour les légumes طاحت لي à peu près واحد 180 000، معناها 1800 دينار، وين انا شدت لي 2 semaines، c'est-à-dire pour 3 personnes. هاد les légumes شدوا لي 1800 دينار. كنت شريت la tomate، chou-fleur، les carottes، البصل، شريت aussi courgettes، شريت pommes de terre surtout، malgré راهي غالية mais الله غالب، on est obligé خاطر نستعملوها في كل شيء، surtout pour la soupe و la purée تاع le bébé تاعي. نخدم بالخضره بالبزاف، donc je suis obligée لازم نشريهم. وشريت شوية تاني تاع les fruits، donc شريت la banane. اذا راكم تسمعوا البنات المحرقات، الله غالب، هنايا راكم عارفين المولد النبوي قرب والدراري يبغوا يفرحوا شوية بالمحرقات. هنا فت البنات نوريكم طريقه بسرعة كيفاش نقي الخضرة تاعي. Donc نديرها rapidement، نعقمها، ensuite نشفها ونستفها في هادو les bacs اللي يدخلوا للفريغو. نشفها très très bien باش ما تخسرليش بالبزاف. انا تلحق تشد لي حتى ل 2 semaines. و voilà بنات، هنا فت نجرب معكم هذاك le savon سيدو اللي دار حاله في les réseaux sociaux، في اليوتيوب كما على بالكم، بلا ما نذكروا اسم شكون اللي كانوا يستعملوه. قلت والله غير نجربو malgré شريتو بدراهمي. هنا le pull تاع ولدي كان طاشه ب la purée، وكما راكم تشوفوا le pull بيض. Donc جبت هذاك le savon تاع liquide savon، donc جبت هذا الصابون تاع سيدو وقلت والله غير نجربو. Bien sûr استعملت الماء حامي باش يسهل عليا كيفاش نحكه، وقعدت كما راكم تشوفوا نغسل فيه. صراحة هو قلع لي شوية les taches، mais الماء حامي عاونه بالبزاف، و surtout تاني كانت la tache جديده، سما ما كانش نشفت عليه et tout، سما جات سهلة باش تنقالي rapidement. Donc voilà البنات، كانت هذه الفيديو تاعنا نهار اليوم، j'espère تكون عجبتكم. تهلاو في روحكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله، سلامه.